صحيحه، لاباس لاله؟ انا قصتي عايشه كنت في البلاد. تبارك الله. وكبرت الاولاد وكبرت مع الشيوخ ومع العجاج ومع كل شيء والراجل برا. نعم لاله. ايوا عاد كبرت وعاود بنيت شوية في المدينه، شوية مدينة الريصاني وخلاص. حنا كنا في البلاد، عاودنا ولينا للريصاني. هذيك البلاد كلها كلها مقدسة ومكرمه ومعززه ومشرفه، تسليم لسيادنا. نعم. ايوا واحد جا والناس والراجل كان برا ودار له الدار وجوجو وزين له كاملين. قال يا حيت جا قبل التقاعد، جا الناس وما لقش بهم كلامه ولا كلامهم وخرجوا خلاوني. كيفاش خرجوا خلاوك؟ داروا ديورهم مشاو خلاوني في دار بوحدي. الله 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 الله، ولكن كاين الحاج. ايوا كاين الحاج، واش بغيتو هو بوحدو؟ لا الحاجة، خاص الوليدات ملي كيخرجوا من العش، الفريخات ملي كيطيروا من العش كيديروا حياتهم عاوتاني حتى هما. ايوا هو ما دارينش هنايا البلاد، الناس تخرج عليها ولدات بزاف. نهار قلت ديك المراة اللي قلت لها، قال لك مجوج ولدها وحيلته مع مرته وحيلته مع امه، قلت لها ايوا ما تخليش الوالدة كتطلع لك في الشرج من اللي كنت صغيورين، درت 25 عام. الله، قلت لك يا سيدي ما يديش، شركت لي قلبي الليل كامل وانا سالك. لا ولكن هذاك الدموع ديال الفرحة لا، لان الوالدة ما كتسخاش بالوليدات والوليدات تا هما ما كيسخاوش بالوالده، ولكن مزيان يديروا حياتهم ويقابلوا عاوتاني تا هما يديروا وليداتهم ويعرفوا بحق الوالدين. وراه اليوم مسكينه وحدها في دار، عندي دار دايرها لوبا فيها 160 متر. تبارك الله، ومزيان وماشي بوحدك، راك معاك سيد الحاج. ايوا سيد الحاج الا انا وياه هو عزيز عليه البلاد، باقي كيمشي لها وكيخليني لبوحدي. وسير معاه البلاد الحاجة انت؟ ما بغيتش البلاد اوليدي، شبعت فيها تماره ما بغيتهاش. ايوا مزيان ما فيها باس، والحاج كيمشي يعاود يرجع. كيمشي وكيرمي كياكل خبيز ويمشي وعاود يجي الناس يتعشى وعاود ينعس الصباح ويعاود يمشي. تبارك الله. لا وصل التقاعد ديالو دابا، راه ولا عندك شحال الوليدات عندك الحاجة تبارك الله؟ عندي ثلاثة ولاد وثلاث بنات. واخا، وحسب هذا تا هو ولدك، حسب ولاو عندك 7. راجل الحاج منين وصل la retraite ودرتو وليدات وداك الشيء، راه كيولي بحال الدري الصغير، خصك انت. لا ولا مش بحال الدري الصغير، انا حتى انا راه قلتي حتى انا عقلي ما بقاش كيبين ليا داك الشيء الكلام، وهادو اللي كيجيو من فرنسا كيبقى فيه السكاري. ايوا بحال وشنو؟ واحد المهدي بحال كتقصر، واحد المهدي عندي. نعم. واحد الولد. نعم. حيت كنسمعك نيت كنبغيك وعزيز عليا. الله يحفظك. الله يطول عمرك. ايوا لا. شاف حالهم مسكين حتى هو خرج الناس وما جا حتى مشاو لشي موضعين بيني وبينه زنقه ولا جوج. ايوا زنقه ولا جوج الحاج، راه يمكن لهم يجيو يتغداو معاك ويتعشاو معاك ويجلسوا معاك. ما كيجيوش، كيقعدوا بزاف ما كيجيو والو سيدي الملك. ايوا لا راك عارفه، فهمتي دابا العرسان الجداد كتكون عنده حتى هو باش يعاود يقاد راسو ويصاوب دارو ووليداتو ويعطي الوقت لمراتو. دايرين ديورو دايرين وجوج مخرجوا للخارج وواحد باقي هنايا. اي تبارك، والبنات تا هما كيجيو لعندك ضروري. ناس جوج مزوجين عندكم في المكناس تماك في ديك المدينة، وحده اللي باقية لينا في البلاد كتجيني نوبه نوبه وصافي. ايوا الحاجة اش غتعمل، هذه سنة الحياة، هذا هو اللي كاين. الدراري كيكبروا يخرجوا من العش. عندي واحد الناس ما حلمتهاش اوليدي، ما دريتش، كبرت في البلاد ومع الشيخ والعجوج وداك الشيء، وعمرني ما قعدت بوحدي، الناس جاتني غريبة. دابا شوف الحاجة، انت ما بقيت من اليوم ما بقيتيش بوحدك، كاينين حنا عيط لينا نهضروا معاك ونضحكوا معاك. يا وليدي شحال كنعيط لك، واش باغي يشد لي التليفون اللي راه بارك مسعود هاد الليلة. ايوا الحمد لله. قلت لك لاله، واحد شي ناس كنعرفهم زاد عندهم وليد، وهما تبارك الله تقدموا وكبروا في السن، فما كانوش كيعينوا داك الوليد يجي. جاب الله داك الرزيق. ايوا يعني ما حنا غير بشر، الناس كبروا ولادهم بحال دابا كبروهم، واللي كيقرا كيقرا واللي مسافر مسافر.